السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم، يا رب تكونوا بخير دايما. أسأل الله لي ولكم السعادة في الدنيا والآخرة. النهاردة مع بعض ومعلم من أهم معالم الحياة، من أهم معالم الدنيا على الإطلاق. المعلم اللي احنا هنرسمه النهاردة وهنعمله النهاردة، ومن خلال المعلم ده يعني هنتعرف على كيفية رسم المجسمات وبعض الأسرار في رسم المجسمات، وإزاي بتظهر معاك مجسمة و3D، وإزاي تطلع خطوطك صح بطريقة علمية. الخطوط طبعا زي ما قلنا أنواع، وهي 4 أنواع: أفقي ورأسي وبعدي وعشوائي. يعني ده مثلا خطوط رأسية اللي أنا بعملها الآن، دي خطوط رأسية. كل الخطوط الرأسية بتوازي بعضها عشان تظبط الرسمة بتاعتك. الخطوط الرأسية بتوازي بعضها، إلا إذا ارتفعت جدا بتتحول لخطوط بعدية. طبعا الخطوط دي 4 أنواع زي ما قلنا. كل نوع من الخطوط دي له قوانين ما ينفعش يتعداها، قواعد لازم نمشي عليها. لو خالفنا هذه القواعد الرسمة اللي معانا مش هتكون كما ينبغي، وهتكون رسمة خاطئة. الخطوط الصغيرة حتى اللي أنا بعملها دي لا تخرج عن إطار ال4 أنواع اللي احنا اتكلمنا عليهم. طبعا واحنا بنلون المجسمات دي هيكون في فرصة ان احنا نتكلم على كل خط من الخطوط دي، ونكشف أسراره ونتعرف على قواعده، وبتفيدنا بإيه القواعد دي. شوف الخطوط الصغيرة البعيدة دي لها قواعد، لأنها كل خط من دول واحد من ال4. قد يكون رأسي أو أفقي أو بعدي أو عشوائي، لا بد أن يكون واحد من ال4. شفت كل الخطوط الرأسية اللي أنا بعملها تلاحظ إن هي موازية، وحتى الخطوط الأفقية موازية برضو. ولكن طبعا لو انت بتصور المنظر ده من الوسط، طبعا الصورة او اللي مصور المنظر ده كان واقف في الوسط بالظبط بين العمودين. فطبعا كل ما الخط بعد يمين او شمال بيتحول لبعدي. اما الجزئية اللي امامك مباشرة فبتكون خط افقي. شفت الخطوط البلاط كلها راحة في نقطة واحدة علشان تطلع سليمة كما ينبغي، وكل ما البلاط بعد يمين وشمال بيتحول لبعدي، ولذلك نظرتنا لمساحة البلاط بتكون أضيق. طبعا النظرات وأنواعها خدناها قبل كده. كل ما كانت النظرة بعدية كل ما كانت ضيقة، المساحة ضيقة. لو تلاحظ البلاط أو الخطوط البلاط المبدئية اللي أنا عملتها، كل ما بتروح يمين أو شمال المساحة بتكون أضيق. ليه؟ لأنها بتتحول بعدية، فكلما ابتعدت كلما ضاقت المسافة بين الخط والخط. قبل ما نرسم المجسم بتاعنا نرسم السماء الأول. شفت اديت اللون الغامق ومعاه اللون الفاتح وبندمجهم في بعض، والألوان لسه طرية، والألوان ما زالت طرية. ومن تحت بندي الضبابية بتاعت السماء من تحت كده
تكون واخدة اللون الرصاصي الواخد اليم الموف. حطينا اللون برضو وفوقه اللون الكشميري، وفوق اللون الكشميري هنحط اللون الأبيض اللي هو الأفق، أفق السماء مضيء فاتح. حطينا الألوان والألوان لسه طرية، هنبدأ ندمجهم في بعض زي ما احنا شايفين وهنشوف. بندمج مساحة بمساحة، المتخللات اللي هي بين العمدان أو الأعمدة اللي ظاهرة من خلال الأرجات اللي أمامنا. وكل المساحات بتدمج بهذه الطريقة، ولكن بنحافظ على الإضاءة واحدة في كل المساحات، سما واحدة، ما ينفعش تختلف، مربع يختلف عن مربع. بدأنا ندي ألوان المجسمات. طبعا المساحة اللي أنا بعمل فيها دي محصورة بين خطين رأسيين، والدايرة مغلقة بخطين أفقيين، فعملت المساحة اللي أمامنا دي مستطيل زي ما احنا شايفين. المستطيل ده معمول بإيه؟ بخطين رأسيين وخطين أفقي. هم مش أفقي الحقيقة، هم بعدي، لأن اللي مصور زي ما قلنا مصور من الوسط، فالخط بعدي، ولكن بعدي بنسبة صغيرة، فإحنا بنقول مجازا يعني ده خطين أفقيين. طبعا الخطوط المائلة دي اعتبرها من الخطوط العشوائية، فاللي بيحكمنا فيها النسبة والتناسب. النسبة والتناسب هي التي تتحكم في الخطوط العشوائية. بالنظر كده وبتعمل الأرج، ممكن تفتحه شوية ممكن تقفله شوية، يعني بتعتمد على نظرك، وبتعتمد على النسبة والتناسب لو انت بتنجل من رسمة أمامك. بنزود الظل شوية في المجسمات، وباللون البني الفاتح شوية بنعمل الكنارات اللي هي لفة بالأعمدة من تحت وبالجداريات من تحت. واحنا طبعا بنرسم من منظر حقيقي، زي ما قلنا ده معلم من أهم المعالم في الدنيا، وبقعة أرضية يعني مش عادية، بل ذكرت في كتاب الله الكريم القرآن. المسجد الأقصى. مساحة البلاط اللي تحت بتاخد اللون الرصاصي علشان هنقسمها بالخطوط البعدية، وهنتكلم عليها واحنا رايحين نقسمها. وده مجسم اهو اتعمل من خلال الخطوط الرأسية. خطوط رأسية وقفلت الدايرة، وقفلنا الدايرة بخطوط أفقية أو أفقية مجازا. وهندي العمود برضو لون مائل رصاصي، وهنحط عليه
أو هنضع عليه ظلاله وأضواءه كما نشاهد الآن. لاحظ وشوف معايا. طبعا العمود ده رخامي، فواخد يعني ألوان مختلفة بألوان الرخام، ولكن كلها في الرصاصيات. طبعا أنا كنت لحد هذه اللحظة مش ما حددتش الإضاءة هتكون منين، ولكن بعد كده أنا حددت الإضاءة من اليمين. هنشوف الآخر وإحنا بنحط لمسات الإضاءة والأضواء على المجسمات البعيدة والقريبة بشكل رائع إن شاء الله في آخر المنظر. بملى رأس العمود ده لأن فيه طبعا نحت وفيه قيمة زخارف بضربات معينة كده بنظهر هذه الزخارف إن شاء الله في رأس العمود اللي على الشمال دي. هنقترب بالكاميرا جدا واحنا بنشوف الضربات دي. طبعا الرأس ده انا هديله لون تاني. ادي الرأس اهي، وبنظلل بعض الاماكن وبنضيء اطرافها فتبدو وكأنها يعني ايه النحت اللي احنا بنشوفه في رؤوس العمدان. وهنبدأ نخلي الإضاءة دايما من اليمين، والناحية الشمال واللي اليمينة دي هنخليها ايه أقل إضاءة في كل العناصر اللي معانا. الخطوط هنحدد الطوب أو البلوكات اللي مبني منها المجسم ده. الخطوط اللي أنا بعملها دلوقتي خطوط عرضية، خطوط أفقية كلها موازية بعضها زي ما احنا شايفين، وبقول دي خطوط أفقية مجازا. أما الخطوط اللي في الواجهة اللي على الشمال هتكون خطوط بعدية. عملنا الخطوط العرضية وقفلنا الدوائر اهو بخطوط خطوط رأسية. فيعني فكانت البلوكات بتاعتنا. أما الخطوط اللي أنا بعملها دي خطوط بعدية. لازم تراعي حاجة مهمة جدا عشان تطلع مظبوطة معاك، إن كل الخطوط دي هتلتقي في نقطة واحدة، النقطة البعدية، علشان تضمن إنها كلها تكون رايحة في الاتجاه الصحيح. أول خط وتاني خط بيلتقوا في نقطة، كل الخطوط بعد ذلك بتلتقي في هذه النقطة. وبنقفل طبعا كل بلوك أو كل قالب بخط رأسي، وكل الخطوط الرأسية توازي بعضها البعض. ولكن كل ما رحنا اليم هناك اليم بعيد كل ما ضيقنا مساحة البلوك. أنا بتكلم في الجهة الشمال لأنها كلها خطوطها بعدية ورأسية. تلاحظ إن أنا كل ما ببعد كل ما بضيق مساحة البلوك أو الحجر اللي في المبنى. بندي جسور ظل بين كل عنصر والتاني. كل الأشياء اللي جنب بعضها لابد إن احنا ناخد جسور ظل أو جسور ضوء
علشان يحصل عملية التباين. بناخد جسر ظل اهو، بنحدد من خلاله مساحة البلوكات اللي معمول بيها الأرج اللي أمامنا ده. حددنا مساحات، وطبعا الحجارة في منها الفاتح شوية والغامق شوية، حجارة طبيعية اتبنى بها ذلك المبنى. وعوامل التعرية سايبة أثر في الجدران وفي هذه الحجارة. البلاط اهو، ادينا أول خط وتاني خط، هنشوفهم هيلتقوا فين، وكل الخطوط بعد كده تلتقي في نفس النقطة دي. أول خط وتاني خط زي ما احنا شايفين، كل ما بعدنا كل ما ضاقت المسافة بينهما حتى يلتقيا. فإذا التقيا نحدد النقطة دي وكل الخطوط تروح على نفس النقطة دي. أهم شيء يعني، ده معلومة مهمة جدا. عملنا جسور ظل بين كل بلاطة والتانية وبين كل درجة والتانية. لسه هنقسم البلاط ده، بنتنقل بين عناصر الطبيعة. نبدأ نلون في المسجد نفسه. وتلاحظ ان انا هخلي دايما الجنب اللي يمنا واللي يم الشمال هنخليه اقل اضاءة. اما الجنب اليمين ده هيكون هو في وش الضوء، وكل العناصر اللي في وش الضوء هتاخد اضاءة عالية جدا الاخر مع بعض، فتبدو رائعة ان شاء الله. هنا اكثر ظل اهو، كلما ابتعدنا عن مصدر الضوء كلما زاد الظل. وطبعا الأشياء البعيدة دي بتاخد ضربات إيحائية كده، إن هنا أرجات بعيدة أو بعض القباء، بضربات سريعة، ولكن بتاخد أضواء وظلال برضو، أضواء وظلال مناسبة. دي قبة لسه هنحط عليها ملامحها وأضواءها الآخر إن شاء الله. خطوط البلاط اللي أمامنا دي زي ما قلنا كلها راحة على نقطة واحدة. النقطة دي بنحددها إزاي؟ أول خطين اللي بدأنا بهم البلاط حددنا نقطة التلاشي اللي هيتلاشى عندها كل الخطوط. وطبعا كل ما بتبعد يمين وشمال كل ما المساحة بين الخطين بتكون أضيق، علشان تديك الواقعية. بنلون أجزاء المسجد بالألوان اللي احنا شايفينها في الرسمة الحقيقية، ولكن بندي يعني ايه ألوان إيحائية بدون تفاصيل دقيقة، لأن المسجد بعيد. الأشياء البعيدة بتكون ملامحها يعني ايه ضعيفة مش باينة. هي ضربات بالأضواء وبالظلال بتظهر. ادي الشبابيك اهي بتاعت المسجد، زي ما قلنا بالأضواء والظلال بتظهر الملامح
البعيدة، وإن كانت لم تأخذ يعني الملامح الدقيقة. الجزئية اللي فوق دي رصاصي شوية، هتتملى كلها بالرصاصي، وبعد كده ندي الإضاءة على الأعمدة المرتفعة هكذا، وبعد كده ندي جسر ظل بين القبة والمبنى نفسه، والعمدان دي برضه هتاخد جسور ظل فتبدو مرتفعة اهي، جسور الظل، علشان برضه بعد كده هندي ضربات تبدو كأنها الشبابيك بشكل سريع، وملامح يعني متجاوزين فيها يعني. شفت الظلال من يم الشمال، ناحية الشمال، أما ناحية اليمين فالإضاءة عالية جدا زي ما احنا شايفين باللون الأبيض، ونوزع منه يدوبك واخد يعني ضي الأصفر، ولكن مضيء جدا. هنضيئه تاني وهنظلل الناحية الشمال دي أكتر شوية. تابع ولاحظ معايا. وهذا الهلال ومجسم الحلية اللي فوق دي اهي، علشان باللون الغامق خالص ندي جسر الظل علشان لكي يحدث التباين، ويبدو العمق. ظلال من ناحية الشمال، بشكل تدريجي، وأيضا كلما ذهبت الألوان ناحية اليمين أضاءت، وكان اللون أفتح بشكل تدريجي لحد ما يوصل إلى أعلى ضوء. شفت أعلى ضوء خالص أهو، وكأنها مضيئة بالفعل. ولسه هنضيء عليها كمان تاني الآخر بإذن الله. وأدي شبابيكنا بسرعة، حددنا مساحتها من فوق ومن تحت، وبالخط الرأسي بنقفل الدوائر، خطوط رأسية وخطوط أفقية. شفت الشبابيك اللي على الشمال مساحتها ضيقة ازاي؟ لأن الخطوط هنا النظرة ليها نظرة رأسية بعدية، فكانت المساحة ضيقة زي ما احنا شايفين. أما اللي في المواجهة المساحة رأسية أفقية بتبدو بالحجم الطبيعي. بعض ملامح الشبابيك والباب، باب المسجد. طبعا الأجزاء دي فيها زخارف كتيرة جدا، ولكن الزخارف أنا بدي ضربات يعني خفيفة سريعة كده بالغامق والفاتح، ولكن بشكل ضعيف جدا
علشان تبدو وكأنها الايه، هذه الحليات الموجودة في الواقع، ولكن كما قلنا يعني الملامح لا تظهر من بعد. شوف الخطوط العرضية دي بنقسم بقى البلاط، كل ما راحت البلاطة اليم هناك كل ما كانت ضيقة، مساحتها ضيقة، وخاصة المساحة البعدية. أما المساحة العرضية واسعة خالص زي ما احنا شايفين اهو، إنما الخط البعدي هو اللي ضيق، وهو اللي إيه، هو اللي بيبدو غير حقيقي. بلاطات ورا بعضها، كل ما ابتعدت البلاطات كل ما كانت النظرة البعدية يعني أقوى، فبنشوف مسافة ضيقة جدا لدرجة إن هي بتتلاشى. أما المساحة اللي أنا شغال فيها حاليا دي مساحة باينة بشكلها الطبيعي، لأنها إيه، رأسية أفقية. أما البلاطة من فوق أفقية بعدية، فبتكون مساحتها ضيقة زي ما احنا شايفين كده، علشان تديلك الواقعية إن البلاط رايح ليم هناك. لو كبرنا المساحات دي ايه اللي هيحصل؟ هيبدو البلاط كأنه مقلوب عليك أو كأنه جدار قائم، إنما كده احنا شايفينه أرضية راحة ليم هناك. المسؤول عن ذلك الخطوط ومعرفة الخطوط، خطوط بعدية مع خط بعدي مع خط أفقي، لازم المساحة تكون ضيقة بهذا الشكل. وبعض السحب بسرعة مع بعض، سحبات خفيفة باللون الأبيض، ونوزع يعني مساحة السحابة، فاللون كده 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 بيبهت ساعة ما بنفرده. فبعد كده بنجيب لون أبيض تاني وبنحط في مقدمة كل كتلة بلون فاتح وكأن الإضاءة ضاربة فيه، فبتبدو السحابة مجسمة. وبعض السحب الخفيفة اللي هي في الأفق، ولكن بإيه، بلون هادي باهت. بنعمل مجسمات الأول للسحب اللي فوق دي، وهذا السحب اللي هي في الأفق بلون هادي. بعد ما اللون هادي يعني أصبح ضعيف في الفرشة، بنعمل بيه قمم السحب البعيدة هكذا. والظلال تحت على الدرجة اللي تحت طبعا احنا خدنا آخر درجتين في السلم. شوف الإضاءة في العمود من الناحية الإيه، اليمين، ولاحظ المثلثية الضوئية والمثلثية الإيه، الظلية. الضوء نازل بمثلثية إزاي، كذلك الظل. طبعا الأجزاء دي الإضاءة ضاربة فيها، الشمس ضاربة فيها، مضيئة خالص إزاي. كل الأجزاء اللي هي في مواجهة الشمس هنضيئها مع بعض واحدة واحدة. شفت بدت واقعية إزاي؟ وحتى الجزئية دي، وأيضا اللي زيها في العمود، كل الأجزاء، وفي المسجد نفسه كل الأجزاء اللي على اليمين اللي في مواجهة الضوء بتاخد اللسعات الضوئية دي أعلى ضوء. وحتى القبة نفسها هتاخد برضو إضاءة. هذا القبة هي تاخد الإضاءة بتاعتها
تاخد إضاءتها يعني. ولكن القبة بتاخد إضاءة، بنوزعها الأول حواليها كده بؤرة إضاءة وبناخد منها، وبعد كده ندي أعلى نقطة إضاءة في الوسط أو في جنب كده، لأن القبة دي عاملة منفوخة، عاملة بمبيه، فبتاخد أعلى إضاءة في أعلى جزء في الشكل المنتفخ ده الدائري هكذا. وادي الإضاءة في الناحية اليمين زودناها برضه اهو، وكل إضاءة حتى الجزئية في قاعدة العمود دي هكذا، والمعالم البعيدة نفس الكلام بتاخد إضاءتها، عشان باللمسات دي نكون انتهينا النهاردة ووصلنا لنهاية رحلتنا. أسأل الله تبارك وتعالى لكم التوفيق والسداد، وكما أسأله السعادة في الدنيا والآخرة. وفي الختام بفكركم بالإعجاب، اللي ناسي يحط لنا إعجاب دعما لنا كي ينتشر الخير على أيديكم، وعلى أمل اللقاء بكم منظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.